تخيلي لو حد بيحاول يفتح باب مقفول، وبدل الراجل جاب 100، ولكن برضو الباب ما بيفتحش، هيعمل ايه؟ دي الحلقة التانية من سلسلة مقاومة الأنسولين. اعملي لايك وتعالي هقولك هيعمل ايه. ده بالظبط اللي بيحصل مع بنكرياسك لما يلاقي انك اكلت حاجة، والسكر ده هيروح فين؟ هياخدوا الأنسولين ويروح الخلية، ولكن الخلية رافضة تفتح، فيحصل مقاومة أنسولين. البنكرياس بقى هيعمل ايه ساعتها؟ البنكرياس هيفكر ان المشكلة اصلا مش في الخلية، المشكلة في الأنسولين. الأنسولين قليل، فيضطر يفرز أنسولين تاني أكتر علشان يدخل السكر في الخلية، ولكن برضه الخلية ما تفتحش، فيفرز أكتر وأكتر وأكتر، ويفضل جسمك في حلقة مغلقة. سكر عالي، أنسولين عالي، خلية ما بتفتحش، وده بيسمى بإفراط الأنسولين. طب والنتيجة؟ إرهاق، نهم للأكل، تخزين دهون، وتقلبات مزاجية، وكل ده وانتي مش فاهمة هو ايه اللي بيحصل جوايا. لو بتعدي بأي أعراض غريبة، احتمال كبير يكون البنكرياس بيستغيث جواكي، فتأكدي تكوني عاملالي فولو علشان المرة الجاية هقولك ايه اللي هيحصل لو الوضع ده فضل مستمر. وما تنسيش عيشيها بصحة.